بعد أن خيرتني بين الغربة أو الموت. كنت قد سافرت، بس مشكلة أحبك يا أبو الإيجارات. أنا مشكلة أحبك يا أبو الإيجارات، يا أبو عيال التنوح وما تحس بيها. تشوف وجوهنا اللي كانت غرف للنور، من كثر البكي خربت معانيها. المنطيتك رجلها انطيت بيها شلون؟ غراض البيت خلصت وانت ناسيها. لو بخير نفطك ما يظل جواك من شاف امه مسباعة تراكيها. الله الله. لو بخير نفطك ما يظل جواك من شاف امه باعت تراكيها. يا ساويتنا بس بالفقر والموت. الله. القصص تقلبني دمعة لما نرويها. عجوز استشهدت يمكن بقد بغداد، موت الله بقى يتحصر عليها. وهاي اول جنازه ما تكلف شتاف الديرم والقرنفل غبشن بيها. الله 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 يراك. وداعت قوتكم وبيوت اهلنا الطين، ما بيكم سياسي يحب ابو الحسنين. الله. وداعت قوتكم وبيوت اهلنا الطين، ما بيكم سياسي يحب ابو الحسنين. الله. قبل ما ننتخبكم للنجف ترحون، وعلي تنسونه ترحون الرجال الدين. الله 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 يا رب. وترجعون بكراسي ونمشي بالتابوت. نتلاقى خشب بس النوايا اثنين. خشبكم بيدرب للمنطقة الخضراء وخشبنا نروح بيه للمقبرة مغبشين. الله الله، صح لسانك رائد.